السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزمالك كان بيلعب النهاردة في العيد يا جماعة، والزمالك في العيد جمهوره أحيانا ما بيبقاش سعيد. الزمالك كان بيلعب مع الاتحاد السكندري أول الدوري. الزمالك النهاردة ما قدمش كرة قدم خالص، ولا أي حاجة لها علاقة بالتاكتكس ولا الزون ديفنس ولا الحاجات اللي بتيجي من تحت دي. الزمالك قدم 4 حاجات أساسية طوال المباراة. قسم الماتش لاربع اشواط. الشوط الاولاني كان بيقدم قرص بحجوه بسمسم بطعمها، بص حاجه كده حلويات مسكره، ده اول 25 دقيقه بس. ثم انتقل الى الطريقه الاخرى في خطته اللي هي البسكوت والكحك. 25 دقيقه التانيين في الشوط الاولاني كانوا بسكوت مش قرص. القرص كان في ال 25 دقيقه الاولانيين. ثم في الشوط الثاني بدا بشويه ترمس ما لهمش حل عشان اللاعب برضه يقزقز ويقشر ويرمي براحته. ثم في ال 25 دقيقه الاخرانيين شويه بيبس عشان ينزل كل ده في الخطه وتبقى الدنيا خفيفه خفيفه خفيفه. 4 حاجات اساسيه لعب عليها الزمالك النهارده: بسكوت، قرص، ترمس، بيبس. واحمد سيد زيزو قدم حاجه اساسيه لوحده طوال المباراه، وهي الايس كريم. ايس كريم دي مش كوره، ده ايس كريم جلو احمد سيد زيزو بيقدمه. انا لو معايا معلقه كنت كلت احمد سيد زيزو اكل. وبرضه اشترك في يعني اشترك في عجينه البسكوت، واشترك في عجينه القرص، واشترك في قشر الترمس، واشترك في البيبس. النهارده الزمالك يعني ده العيد بقى، ده العيد نلبس ونخرج بقى، وكل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد بقى.